السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة خوكم فيكا، القناة قناتكم، كيما نقول لكم ديما قناة قناتكم. ينعلى ينعلى. المهم خوتي العزاز، سافينهو لاعب مانشستر سيتي الانجليزي، كما كانوا الناس يقارنوه برياض محرز ويقولوا له طريقه اللعب تاعك راهي تشبه كثيرا طريقه لعب رياض محرز. خرج في تصريح صحفي وقال لهم ما نحبش يقارنوني الناس برياض محرز، محرز عنده صفاته ومحرز لاعب رائع جدا في مانشستر سيتي، وانا كذلك عندي صفاتي وانا كذلك لاعب متطلع ولاعب موهوب. كذلك كمل الحديث تاعو قائلا، يقول البعض أننا متشابهون، لكنني أعتقد أنه يلعب بطريقته فقط وأنا ألعب بطريقتي، لكن نعم اخترت القميص رقم 26. اسمعوا مليح يا خوتي، لأنه محرز لازم يكون قدوة لكل اللاعبين الكبار، لأنه كبير جدا وكبير على كل من ينتقده. محرز في القمة ويبقى في القمة ويبقى لاعبنا العربي فخر العرب وفخر الجزائر ككل. وقال لكم يا خوتي انه اختار رقم 26 بسبب رياض محرز. كما كمل قال لقد كنت اتطلع اليه دائما لاننا نلعب على نفس الجناح، انه ماهر للغاية ويسدد بشكل رائع وهداف غير عادي. هذا كان تصريح لاعب مانشستر سيتي سافينهو اتجاه لاعبنا العربي رياض محرز، واتجاه الناس اللي تقول لك انه سافينو هو لاعب يشبه كثيرا رياض محرز. خوتي العزاز، رياض محرز لديه مهاراته الخاصة وسافينو لديه مهاراته الخاصة، لكن رياض محرز لديه أيضا ألقابه التي تجعلك يا سافينو تلعب ليلا ونهارا، تلعب في كل وقت حتى تصل إلى لقب واحد من الألقاب التي حققها رياض محرز. خوتي العزاز، أما هنا نصل لنهاية الفيديو. اللي مش مشترك في القناة واش راك تستنى؟ يا بتشترك لنا في القناة حبيبي، هنايا في القناة تلقى الرياضة. واش راك حاب تلقى؟ تحب دير دراهم تدخل قناة فيغا تلقى، تحب تسمع اخبار الرياضة تدخل قناة فيغا. خوك فيغا العزيز، باينة عزيز عليكم على بالي، تدخل تلقى. المهم واش راك حاب تلقى، يعني قناتي شاملة لكلش، انت غير ما عليك انك تشترك في القناة وتستنى جديد. نموت عليكم، السلام عليكم.